الحاضرين، كما نشكر أيضا المدعم الرئيسي وهو laboratoire روفاك الذي أعطى من نفسه ومن ماله ومن دعمه. وأيضا نشكر الرئيس الأول على الرياضة وهو مدير الشباب والرياضة الذي دعمنا وسمح لنا بالتوفيق في العمل. وأيضا نشكر جميع الأولياء الذي وقفوا معنا، كما نشكر الرئيس الأول بن عامر ناصر، ونشكر أيضا بن عبد الكريم، ونشكر أيضا المدربين الذين شاركوا في تقوية هذا الفريق. كما قمنا بجلب مدرب جديد وهو من مدرسة فريق كرة السلة لسكا عنابة ولديه تاريخ كبير وهو سيد مصالحي محمد أمين. فيك الفوز هذا كان مستحق، تعبنا فيه، خدمنا، الحمد لله رب العالمين. الشكر موصول للطاقم الفني، sponsors، les entraîneurs، l'encadrement، surtout les joueurs اخويا اللي كانوا عند حسن الظن، سمعوا للنصائح malgré كان on a été dans un stage في فترة وجيزه، mais الحمد لله par rapport للماتش تاع l'aller c'était un score، واليوم الحمد لله فارق 31 نقطة، الحمد لله رب العالمين، وان شاء الله نعديو la phase finale في البلاي اوف وبارك الله فيك. لعنابة ورجع أننا أحسن فريق في ولاية عنابة، ونتمنى تحقيق المزيد مع مدربينا وإن شاء الله فاخر. مدير تاع شبيبة والرياضة، وغير تعبنا عام كامل وحالة وجبناها إن شاء الله، جبناها الله يبارك c'est bon. ونشكر الشيوخ الكل تاعنا وحالة c'est bon، les joueurs merci beaucoup c'est bon. لاعب فريق سوكا عنابة، اليوم الحمد لله ربحنا، دينا la finale coupe ولاية، ان شاء الله نزيدوا نخدموا البعيد ان شاء الله بربي فيها خير. وال football هذا الله غالب ما عندناش les moyens باه كما قال نعملوا باه نطلعوا l'équipe هذه. اذا كنت تحبوا تطلعوا ال football لازم les moyens بزاف، donc هذوما on va essayer de les former، نعملوا la formation وربي ان شاء الله ننجحوا في les disciplines هذوما que le football. كانوا في المستوى، كذلك الرابطة قامت بالدور تاعها، يعني رابطه ولاية عنابه لكرة السلة. احنا بفريق نادي الهلال بوشقوف تحصلنا على المرتبة الاولى في صنف الصغريات، كان النهائي بين الفريق تاعنا وفريق CRBA عنابه. احنا فرحنا، يعني البنات فرحوا، يعني اول انتصار، يعني اول كاس حيكون ندخلوا به لمدينة بوشقوف، ونشكروا يعني جميع من قام بهذه الوحدة بالتظاهره. كذلك النهائي في صنف الاواسط ذكور كانت معنا مقابله في القمه بين فريق سقاع عنابه وفريق الهلال بوشقوف، للاسف انهزمنا نتيجة بعض الاخطاء اللي قمنا بها يعني في المقابلة. ونشكر جميع اللاعبين، نشكر جميع يعني الطاقم تاعنا تاع التقني تاع الهلال، ونشكر الجميع وتحية كره السلة.